الشواطئ ونخترق التحصينات ونسيطر على منشآت الإطلاق، وسنتخلص من السم الذي تغلغل في هذه المنطقة. سنحول صواريخهم ضدهم وسيعيشون كابوسا من صنعهم. You've looked better, mate. Draw in the curtains! Doctor is here. القصف الدخاني جاهز. Fine. Try not to get yourself hurt, alright? Take some cover! Find a bullet! You'll be fine.
تنسى تحديد وحدات تابعة للعدو عالية الخطورة. دمرها مهما كلف الأمر. فقدنا نصف قواتنا. Won't die while I'm around. Allied troops engaging at Objective Charlie. عانينا خسائر كبيرة في خطوطنا. لا بد من استعمال القوة الخارقة لاحتلال القطاع. Hey, let's be! Try not to get yourself hurt, alright?
القطاع. تم تدمير وحدة تابعة للعدو عالية القوة. هجوم! You're lucky to have me! Dismantle their defenses piece by piece, section by section. I'm in for ya! حلفاؤنا يحاولون السيطرة على الهدف دلتا 1. أسرعوا بالتعزيزات. الهدف دلتا 1 يتعرض للهجوم. Stop doing it! هجمت وحدات مخصوصة علينا تقليل المساندة. تكلمت خسائر صالحة، لكن علينا المضي قدما.
دمر هذا الهدف. إن له تأثيرا كبيرا على مجريات المعركة. Bury everything having stands for in this silo. احتل القطاع المتبقي وسيكون الفوز لمخرجنا. تم إطلاق الصاروخ الموجه. Enemy soldier located! شنت وحداتنا هجوما على الهدف. ايكو 2. Try not to get yourself hurt, alright? Trooper down! Focus on the mission, okay? استنزفنا أكثر من نصف قواتنا. سرع الهجوم. بقي أمامك هدف واحد. اقتربت من النصر. يوشك العدو على الانهيار. النصر بات قريبا. Missile strike! Coordinates set! تم إطلاق الصاروخ الموجه. استولينا على الهدف. هدف واحد. اقتربت من النصر. القصف الثاني جاهز. Requesting artillery on these coordinates! وأعلن القصف المدفعي في الطريق. Pull in the curtains! تم نشر المنارة الاستراتيجية. يبقى لهم غير خط السعادية. القصف الدخاني جاهز. Do something while it lasts! Need a beacon on these coordinates!